أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على شفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني تجرأت من حولي وقوتي ولجأت إلى حولك وقوتك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أعني ولا تعين علي، وانصرني ولا تنصر عليه، واهدني ويسر الهدى لي، اللهم آمين. السلام عليكم البنات، كيراكم دايرين؟ لاباس الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي، ونشكركم بزاف على التعليقات، وما تنسونيش في اللايك ان شاء الله. اليوم كما راكم تشوفوا راني درت الوصفه تاع الكعك، اللي هي تدي مغرف وحده تاع حبه حلاوه في كاس تاع ما، الكاس اللي تعبري به تكملي به كاس تاع ما، تغلي هذيك حبه حلاوه غليه وحده وتخليها تدفى. كي تدفى فرغي وديري عليها كاس تاع حليب، كاس سكر، مغرف كبيره تاع خميره الخبز، مبشور تاع الليمون، مبشور وقشور تاع البرتقال. انا يبسهم ونطحنهم ونخليهم الوصفه تاع الكعك هذه تجي مليحه بالبزاف. تحركي مليح هذا الخليط، تحركيه مليح حتى يذوب السكر. بعدها ضيفي الفرينه بالتدريج، ما ترميهاش خطره واحده. ضيفي الفرينه بالتدريج. درت 3 كيسان ودرت ساشيه واحده تاع خماره تاع الكاطو، ولمت العجينه، ماشي تعجنيها، لمديها برك كما كتشوفي هكذا. ديري غير بصبعك هكذا ولمي العجينه، وضيفي الفرينه على حسب الحاجه، ما تخليهاش يابسه، خاطر كان ديريها يابسه ما يخرجلكش الكعك زين، يجيك يابس ما يجيكش شباب. المهم تلمدي العجينه وتغطيها وتخليها تخمر واحد شويه، تريها واحد شويه، واحد ربع ساعه هكذا في مكان دافئ. خليها بجيه كي تخمر. شوفوا العجينه هنا كي جات لا تلصق في اليد، ماشي تلصق حتى، المهم تحسي بها تلصق. غطيها، قلنا غطيها وخليها تريح في مكان دافئ. سيرتو كيما هذا الوقت رانا في الشتاء، خليها في بلاصه دافئه تريح لك ربع ساعه. بعد ما تريحت هنايا نضاعف شويه الحجم تاعها. المهم تقسميها على زوج وتحليها كالحربوش هكا، وتقطعي على حسب الحبه تاع الكعك اللي كي بغيتها نتيا، بغيتيها كبيره بغيتيها صغيره كما بغيتي. قطعي العجينه تاعك على حسابك. المهم انايا قطعتها بحجم جاني كبير، خرجت لي 12 حبه. انتي قطعيها على حسب ما بغيتي. تكوري هذاك العجين اللي قطعتيه، تكوري ديري كويرات وتخليه بجيه قاعد تلمديهم وتخليه بجيه. اللي راه يشاهد فيا دخل درك ما راهش مشارك، يتفضل يتشارك في القناه ويفعل الجرس باش يوصله الجديد ان شاء الله. وما تنساوش لي لايك والبارطاج ان شاء الله، وخلوا لي تعليقاتكم. المهم تقربي العجين هذا، تحليه مليح، وزعيه مليح وتفوتي عليه بالخدمي هكا، غير شرطه خفيفه غير من الفوقه، وشرطيه شفريه كما نقولوا هكا هكذا. ولمي العجينه ضغطي عليها وعاودي فوتي عليها بالموس. هنا الصينيه تكوني رشتها بالفرينه فقط، وبعدي بين الحبه والحبه خاش كي تخمر يتضاعف الحجم تاعها تلصق مع بعضها. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل. تكملي الكويرات كاع اللي درتيهم بنفس الطريقه. تخلي الصينيه تاعك غطيها وخليها تخمر قد ما بغات، قد ما تخمر الكعك يجي شباب، يجي طري ويجي شباب. خليه يخمر على خاطره. انا خليته ساعه كملت معاه، ومن بعديها جبت حبه بيض هكا راك تشوفوا هنا. نكمل في العجين تاعي كاع. المهم هنايا غطيتها خليتها تخمر، وكي خمرت
حبة بيض ودرت عليها شويه قهوه وشويه سكر، وضربت البيض مليح مليح ودهنت به الكعك تاعي. من بعد ما كانش عندي متوفر عندي الجنجلان، درت لها غير السكر، درت عليه هكا من الفوق السكر، وعاود خليته يريح تاني شويه، واحد ربع ساعه تاني هكا. شعلت عليه الكوشه، شعلت الكوشه وخليتها تحمى وهو راه يريح. ودرته في الفرن يطيب، وشوفوا كي خرج لي محمر مجمر مزينه ما شاء الله. نتمنى تجربوا الوصفه هذه، خفيفه ظريفه ما تشدكمش ومليحه في القهوه تاع الحشيه هكا. المهم نتمنى يكون الفيديو نهار اليوم عجبكم، ما تنسونيش لي لايك والبارطاج، ونتلاقوا في فيديو ان شاء الله، في فيديو جديد.